Keluarga kubur. السلام عليكم، شلون ابويا؟ هلا وليدي، شلونك؟ الله يساعدك. الله يساعدك وياي. وليدي قلبي يوجعني، وهي هاي اخر ايام لي. روح صعد اخوتك، روح صعد اخوتك. اخوتي ابويا وجع دربه. السلام عليكم. هلا ابوي لالي، شلونكم؟ ايش فيك ابوي؟ قلبي يوجعني. اريد اوصيك وصاية. اقعد يا وليدي اقعد. هاي اخر ايام لي. واريدكم تساندون وتاخذ، وكل واحد يقسم حصته، ياخذ حسب الاصول. ما يكون تعايكون، ما يكون تعايكون يا ولادي، لين هاي وصية من عندي. خصوصا انت جسم وانت كبير، لازم تقسم على راسهم.